ولو منفذين حكم الاعدام عليه ولا معاتب بهاي الكلمات. مواجهة بكشف الدلالة تكسر القلب. هذا الفيديو مصيبة والله العظيم. خلينا نشوف الفيديو سوا، بس بالبداية اضغط على الزائد تلقونه جو صورتي وسوي القلب احمر، ما نحكي بعد. نعم. شوف. بس اسالك سؤال، خالتك سوت لك حسن زوجتك غرفتك مال النوم من جاب لك اياها؟ نعم. محتاج فد يوم فلوس وقصرت وياك؟ قصرت انا وياك خالي؟ نعم. ليش خالي هيك؟ من جيتها قلت لها خاله مصوب وخاف اروح لامي وخاف تنجلط، صح لو لا؟ وفتحت لك الباب وباستك ودنقت على رجلك المصوب باستها، هاي ما غزرت بيك؟ سوت لك عشاء خالتك امك، هاي تعرفها من هي خالتك امك؟ ها ليش؟ ما ادري ليش. ليش خالك كسر ظهري؟ خالي هاي امك قتلتها ترى، وقتلت امك الثانية ترى، مو بس هاي. ليش كسرت ظهري؟ صار لي 4 اشهر حلقي متروس دم، العالم تحكي الوان واشكال، لكن قرمت من وراها، تدري ولا لا؟ والله. خليتني اخذ خالتك تمدد دم وشرحتها بيدي ودفنتها بيدي، لك ليش؟ كسر الظهر صار 4 اشهر، لك ليش؟ قل لي منطقة ايش كبرها تبكي عليها، خالتك شنو قصورها؟ وقتلتها. فاكتبوا لنا بالتعليقات منو اقوى، الاعدام لو هذا العتب؟ شنو الدافع اللي يخليه ينفذ هيج جريمة؟ اسمعوا لي الحدث الاكبر بالعراق، ابو جنة طلق 10 تاهوات بال For You و250 ايفون، صدق طفى جوزاتهم. ولا تنسون شاركون الفيديو لاصدقائكم.